طيب إحنا بنتكلم النهارده عن السيلر، وعشان نقدر نيجي لمرحلة السيلر بتاع الحوائط أو السيلر بتاع الرخام أو السيلر بتاع البورسلين أو السيلر ده حاجات كتير أوي اسمها سيلر. يعني السيلر ما هوش للحيطة وبس، لا السيلر بيشتغل في أكتر من حاجة. تعالى النهارده نتكلم شوية عن السيلر بتاع الحوائط، والمرات اللي جاية نبتدي نتكلم. احنا طبعا في فيديوهات عن السيلر بتاع الرخام كنا عاملينها قبل كده، وان هو بيمنع التبقع والى اخره. تقدروا حضراتكم ترجعوا للفيديوهات السابقة بتاعت سيلر الرخام. اما بقيه انواع السيلر فاحنا تباعا بنحاول ان احنا نقدم كل المعلومات ان شاء الله. لكن المرة دي خلينا نتكلم عن السيلر اللي هو بيتحط بعد المحارة عشان أقوم بعملية الدهان والنقاش. في طبعا أكتر من نوع، في سيلر عادي، في سيلر أكريليك، في سيلر كذا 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 كذا، الأنواع اللي هي المشهورة. لكن أكتر حاجة مشهورة عند الناس هو السيلر المقاوم. وكتير قوي من ولادنا واخواتنا النقاشين يجي يقول لك ايه، انا حدي سيلر مقاوم مش حدي سيلر عادي. طب ليه يا عم انت اخترت السيلر المقاوم هنا؟ يقول لك عشان السيلر المقاوم ده بيدي عزل وبيمنع الرطوبه وبيمنع فده هيبقى احسن في حاجات كتير قوي. لا، هو القرار ما بيتاخدش كده. كل نوع من السيلر موجود في السوق هو موجود علشان اخد بيه قرار معين واقدر ان انا احطه واستخدمه في المكان الصح. يعني انا لو عندي المحاره زي ما بنقول في السوق كده حرشه، مش زي المحاره الناعمه. وزي ما ارجعوا كده للفيديوهات اللي كنا بنتكلم فيها عن المحاره، لما اكون بتكلم مثلا عن محاره واخد رتبه اسمنت عاليه، حاطط لها شبك، حاطط لها زوايا، مبقى مأكس، عامل كل حاجه في الدنيا، هستخدم برضه سيلر مقاوم. طب ليه هستخدمه؟ هو انا طلع عندي املاح مثلا في الحيطان، رمت املاح، ترمي املاح ازاي؟ طلع عندي مثلا مسامات كبيره او واسعه، طلع عندي خشونه في الحيطه، طلع لا. طيب، في ناس بتاخد السيلر وتخففه بميه وتدهن، وفي ناس بتاخده وتدهن بيه على طول. امتى اخد القرار ان انا هدهن السيلر على طول، وامتى اخد القرار ان انا هخففه بميه؟ برضو ده لازم يكون بناء على الحاله بتاعت الحيطه، هي اللي هتقرر معايا. وهل اخفف واحد لواحد، اخفف واحد لنص، اخفف اتنين لواحد، اخفف اربعه لواحد؟ كل ده بيحصل معانا. في ناس بيخفف عشان خاطر يوفر في التكلفه، في واحد بيخفف عشان هو فاهم انه لازم يخفف، في واحد بيخفف عشان خاطر يفرد معاه اسرع في الرولة. طب ما هو برضه يا جماعه القرار ما بيتاخدش عشوائي. يعني انا لازم اكشف على الحيطه، اشوفها، ابقى عارف الدنيا ماشيه معايا ازاي، وبناء عليه اخد قرار. طيب، في ناس بتدهن السيلر الحراري على الجبسون بورد. جبسون بورد، هل الجبسون بورد محتاج فعلا ان سيلر حراري عشان اقدر اعمله عشان خاطر امعجنه؟ لا طبعا. في ناس بتدي يا جماعه سيلر على الخشب والبيبان، ما ينفعش. الخشب والبيبان ليه نوع تاني من السيلر خالص، هنعمله في حلقه مخصوصه لوحده ونتكلم فيه. احنا اتفقنا السيلر في منه انواع كتير. امتى اختار النوع للشغلانه دي هي، وامتى اقرر؟ احنا النهارده حاولنا بس عشان ما نطولش عليكم في الفيديو ان احنا نقول ان احنا عندنا انواع كتيره من السيلر، وكل سيلر وليه استخدام. ابسط حاجه من فضل حضرتك، ابسط حاجه، اقرا اللي مكتوب على العبوه. مش عايز تقرا اللي مكتوب على العبوه وعايز تتعمق اكتر، ابعت للشركه قول لها عايز النشره الفنيه، خش على النت واطلب النشرات الفنيه واقراها. يعني ده زي برضو كده لما الاقي واحد جايب شكاره مكتوب عليها خاصه بلصق ايشاني، مكتوب عليها خاصه بلصق ايشاني، والاقيه بيلزق بيها بوستلين، وبعد كده لما تحصل مشكله يزعل. ودي هنتكلم فيها في حلقه لوحدها. فارجوكم يا جماعه نحاول نقرا، ما نكسلش، نحاول نعرف الناس اللي شغاله دي خدت القرار ازاي. المهندس هنا بيبقى مفيد جدا، المهندس هنا بيبقى مفيد جدا، لان هو بيقدر يعرف ويقدر يوصف ويقدر يقول انا في الحاله دي هشتغل بالسيلر الفلاني. يبقى هنا دي من ضمن اهميه المهندس، ان هو بيعرف يوصف، لان هو متعلم وفاهم القصه بصوره حلوه. دمتم بخير، انا مش هطول عليكم، هنخش لسه في الكلام ده برضه في مواضيع تانية ان شاء الله. وزي ما بنقول الاستشارات عندنا مجانيه، الدعم الفني بيدعمكم واحنا واقفين معاكم. كلمونا والله، مش يعني عايزيننا نيجي لكم اهلا وسهلا، هنيجي وعلى راسنا ودي شغلتنا. عايزين تاخدوا استشاره مجانيه، احنا ما بنتاخرش عن حد،
وما تنسوش اللايك والشير، ودمتم بخير، والاشتراك في القناة عشان يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.